أحيي الشباب اللي إجوا وأنقذونا من الطاغية بشار وأتباعه. نعم. يعني إحنا كثير كثير عيد، أكثر من عيد، مبسوطين. نعم، أي نعم. الحمد لله، ألف حمد لله. ما عنده شرف. اي والله. ما عنده نخوة. أي والله. ما عنده كرامة. صحيح. صبايا نساء معتقلات، معقول هالحكي هذا؟ للدرجة هاي؟ ما في ابدا ولا 1% نخوة او شرف ابدا خالص. هذا الرجل ما له شعب، ما له وطنية، ما له كرامة، ما له بلد. بابا بيرجع بالسلامة ان شاء الله يا رب. رفضوا نص الشعب السوري، تفاجأنا في شعب سوري ثاني تحت الارض. ايه. في ناس تبهدلت، في ايتام خيرات الله، نص الشعب صار ايتام وارامل. والله كنت شايف هاي الساحة، ساحة الأمويين، انه انا راح اوصل لها باذن الله اذا ضليت عايش والله كتب لي انه راح اوصل لهي الساحة. هاي عصابة. اي والله. الساعة الآن 6:18 تماما بتوقيت دمشق، سوريا من دون بشار الأسد. قيادة الجيش تخبر الجنود بسقوط. يعني انه هو ما هرب، فما زال وعاد معتذرا، شو بتقولي؟ الله لا يوفقه ولا يرجع 100 مرة، ونحن كلياتنا ضده. هو يعود ولحاله الامور معلم رح تمشي باللوز، وان شاء الله رح نلعن ابوه ونلعن روحه بقبره. الله لا يرده، ان شاء الله ما بيرجع. الله يلعنه مطرح مو قاعد. باذن الله بساحة الامويين باذن الله. باذن الله ما راح نقتلوه، ما راح نقتلوه، رح نعلقه تعليق بس، تعذيب. شو؟ عيب ارد. عيب ارد؟ ما بصير اقولها، ما بصير اقولها. هلا اكيد ما رح نقبل اعتذاره. ايه. انه اول شيء هذا صراحة انه مجرم حرب ولازم يتعاقب. يعني مو اي عقاب يعني. ما في اعتذار، كل هذا يصير اعتذار غلط هذا الشيء. مقبول ولا مو مقبول؟ مش مقبول اكيد. اذا شريف ونظيف وما في برقبته دم بيعتذر، ماشي. اختنقنا للاخير للاخير، يعني ما عاد في مجال اكثر من هيك ابدا. يعني ما بعرف الواحد شو بده يحكي، بس يعني على شو عم يحكي انه هو لاخر لحظة هو ضل عم يحارب، هو كان بس يقيم البومات صور قبل. ما خلى ميليشيا في العالم الا دخلها، ايراني، روسي، افغاني، ما خلى حدا، ما خلى حدا. الله يحرقه، لا يلعن ابوه لامه لاهله، بس في كمان وحده ما بقدر اقولها يعني. يعني هي انفصام شخصية معه صراحة، مجنون نحن اللي حاكمنا كان او معتوه، ما بعرف يعني، غير كامل قوى العقلية. سرقوا البلد، سرقوا مال العالم تبعات الزلزال ايام حلب. يا حرام. كل الصناديق تبع الاغاثة اللي اجت من برا كلها انسرقت، كلها بمخازن الدولة. طيب بس حزور شو في لهم بيت واسطول السيارات واهم شيء الملوخية، شو برايك انت؟ ان شاء الله سام الهري اللي يهري قلبه إلهي. لعنة الله عليه في كل وقت وحين وفي كل مكان. طوط اما هاي الملوخية بدنا نطعميه اياها يعني اخر شيء سكرات الموت نفس ما يقولوا. يلعن ابوه، يلعن الاساس تبعه. حافظ الاولي كمان اللي كان يقول هيك بدي اعصركم، اجى ابنه عصرنا بزيادة. هلا الملوخية معلم هذا كله اموال الشعب. ايه الملوخية؟ لا مو الملوخية، البيت والسيارات. تمام، والملوخيه؟ الملوخية معلم الله لا يسامحه. والله شيء ناهي صراحة، يعني نحن ما كنا متوقعين هيك صراحة، يعني شو يعني مهزلي، شو هالرئيس هذا؟ هذول بيكونوا اللي اكلهم اكلهم هلا. ان شاء الله صحة. ايه يجي ياخذ جلاسينو الصفياني عندنا بالبلد. والله يعني كلهم سرق، كله تعفش، كله تعفش، ما عاد في. يعني انا اسطول السيارات انا هذا صدمني، يعني انت حبيبي شو فاتح مثلا، يعني انت شو عامل؟ لا وبيطلع لكم بشو اسم السيارة اللي طلع فيها وقتها عشان يبين انه هو سيارة الشام. ايه اللي يبين انه هو وطني، لعن ابوه. شوف شوف العالم فاتت ما لقت كلاسين، يعني لقت كل شيء للكلاسين، فشو الوضع شو مشان يعني؟ بنصحك ضبضب كلاكيشك واحرقهن يعني، لا ما يرجع ينفضح، لان في عندنا نحن ناس في روسيا كمان متابعينك يعني. لازم يفتح والله معرض كلاسين يا زلمة. هلا الكلاسين هاي اخذها مشان يتصور فيهم هنيك، بلكي يعني حاول يشكل حكومة جديدة له، ما بتعرف بالاتحاد السوفيتي، ما بتعرف ما يعني. بتعرف. يعني هلا معلم اجبار معلم بده يفتح كازينو. يعني انا نفسي افهم هو ناسي الصور وما اخذ هدول معاه، غلطان. خالة هلا هو بيكون عم يحضرنا على من موسكو، يحضر. شو بتقولي له هلا على الكاميرا؟ قتلت الشعب، عملت حرب نفسية لكل العالم، ان شاء الله بصير فيك اكثر ما عملت بهالعالم. اخذ مالنا واخذ عيالنا وسجن اولادنا والله في منهم ما طلع يا حرام، والله ما تعرف وينهم. والله الله وكيلك. اي والله يا خالد، وين ما كنت انه راح يطولك الشعب. هاي دم الابرياء ودم العالم والمعتقلين والشهداء والاطفال والكيماوي والمجازر، يعني ما راح تنفذ من ايد الشعب. هذا شعب بالنهاية، لو اصغر واحد يعني راح يجيبك. حره حره حره. ان شاء الله سم الهاري. طيب الله لا يسامحك على اللي عملته بشعبك، واكثر شيء هن المساجين. اي والله، لانه جد نحن كنا شوي عايشين، بس المساجين ابدا ابدا ما كانوا، حرام يعني، هدول اللي ضامونا اكثر شيء. الحمد لله رب العالمين، الله قدر وشاء على هذا الفتح الكبير، هذا امر من الله، يعني مو بس انه بهمه الناس وبهمه الشعب، بهمه الثوار المجاهدين، هذا امر رباني، امر من الله. الله قهرين بالرعب. ايوه والحمد لله رب العالمين، الف الحمد لله.